السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. معنا اليوم إن شاء الله مع درس جديد ومعلومة جديدة بتفيدنا وبتهمنا في مجال مكافحة حشرات الصحة العامة. أتمنى من الله إن هي تعجبكم وتنال. النهارده هنتكلم على حشرة مهمة، حشرة أساسية من حشرات الصحة العامة، وبتجيلي عليها أسئلة كتير وتنبيهات كتير، عاوزين يعرفوا يكافحوها إزاي. هتكلم النهارده معاكم عن الذبابة المنزلية. درس النهارده مهم للكل، تمام؟ يا ريت لو بتشوفني اول مره شارك في القناه، فعل زر الجرس، شارك رابط مع الغير، خليها دعوه عامه بيننا وبين بعض علشان نشارك العلم بيننا وبين بعض. تعالوا بينا نكمل ونشوف هنقول ايه عن الذبابه المنزليه. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده يا جماعه هنتكلم عن الذبابه المنزليه. في اسئله كتير بتدور اني انا مهندس وشغال معايا مطعم ونسبه الاصابه فيه 100%، اكافح ازاي؟ المكافحه بتاعتي مهما كانت مش بتجيب نتيجة. ايه المبيد الكويس الفعال؟ تمام؟ في بعض الحالات بتأخر على الرد عن أصدقائي لأن الرد مش في كلمة. دايما في أسئلة قدامك الرد بتاعها لازم يكون تفصيلي علشان زميلي ما يغلطش، لأنه بيتعامل في سموم وبتعامل داخل مطعم، فلازم أعلى إجراءات الأمان. من هنا أجلت أرد على السؤال، قلت لازم أنزله في حلقة علشان باقي الزملاء ياخدوا احتياطاتهم ونعرف إننا بنشتغل على الحشرة إزاي. عاوز أقولك حاجة مهمة، المهم مش المبيد مهما كان المبيد اللي انت بتشتغل بيه، المهم طريقة الشغل نفسها. تمام؟ انت بتشتغل مع حشرة بتحب البيئات المفتوحة، بتحب الروايح الكريهة، بتحب التجمعات القمامة وما شابه ذلك. كويس؟ علشان تبدأ تحد منها ما تفكرش ان انت بين يوم وليلة هتموت 100% او هتكافح 100%. كويس؟ لا، انت بتقلل الحد اللي موجود للحد الادنى. كويس؟ اللي هو موجود ومش موجود. يعني ايه موجود ومش موجود؟ يعني موجود بس مش ملاحظ خلاص، مش زي الاول. كان كل حد في المطعم ده بيتأفف من وجود الحشرات، عمال حتى الجست نفسه مأذي. كويس؟ خصوصا لو انت مثلا شغال في مطعم اسماك، فمشكلة كبيرة. مشكلة صاحب المكان اكبر، ان طبعا بما انه مطعم في جست قاعد بياكل، فما ينفعش الشكل العام يكون فيه حشرات، ده غير مقبول. اتصلوا بشركة، لو سمحت تعالى بعد اذنك، انا عندي مشكلة كبيرة جدا في الذباب. حضرتك جيت عينت وقررت تشتغل. 90% من الحالات اللي بنشوفها انه بيشتغل من غير خطة مدروسة، فالموضوع بيثبت فشله بالرغم من انه بيشتغل بأكفأ مبيدات واغلى مبيدات. هقول لحضرتك انت شغال بمبيد كويس جدا، لكن هل انت حاطط خطة مدروسة شغال بيها؟ لا. اغلب الحالات اللي بنشوفها بنلاقيه بيشتغل على وسيلة واحدة بس. طب انا عاوز اقول لك حاجة، عندك 100% اصابة، هل لو بتشتغل على وسيلة واحدة دي كافية؟ الاجابة لا.
انا قلت قبل كده علشان نكافح حشرة لازم نشتغل على اكتر من وسيلة لنفس الحشرة في نفس اللحظة في نفس الوقت. بمعنى انا لو بشتغل زي النهاردة على الذباب، ما ينفعش ان انا ارش بس للذباب، ما ينفعش. ليه؟ احنا في صيف، مهما كان انا رشيت باغلى مبيدات ورشيت رشه مكثفه، مع الوقت الرش اللي برشه ده هيتبخر مع حراره الشمس، مش هيبقى له اثر. مع النظافه المستمره من الطقم اللي موجود في المطعم، الرش مش هيبقى له اثر. فانت لازم يبقى موجود مع وسيله الرش اكتر من وسيله اخرى علشان نخلق شبكة من المكافحة للحشرة دي. كويس؟ يبقى أنا عندي وسيلة مؤقتة زي الرش، لازم أخلق وسائل دائمة شغالة معايا 24 ساعة، هدفهم جميعا يقللوا الإصابة عند العميل في أسرع وقت كمان. وخد بالك من موضوع أسرع وقت ده. تمام؟ المعيار ده انا اسف، المعيار دايما في اسرع وقت ده عند العميل، لان العميل اكتر واحد شاعر بالاصابه قبل وبعد. تمام؟ يبقى دايما المعاينه بتاعتك بتبقى شقين. المعاينه بتاعتك بتبقى كمعاينه تسعير وضع خطه للتنفيذ. يبقى انت لما بترجع بالمعاينه بتاعتك بتحط فيها التسعير بتاعك، ده شق. الشق التاني خطه تنفيذيه للموقع ده، سواء خدته او ما خدتوش. يبقى انت حاطط وحافظ الخطه بتاعتك، لان دايما اللي بيعاين وبيحط التسعير بتاعه على المبيدات بيحطها بناء على خطه مسبوقه في عقله هو. كويس؟ يبقى المهندس اللي راح قبل ما يحط التسعير بتاعه هو عارف هيستهلك قد ايه مبيدات، هو عارف هيستهلك قد ايه خامات. كويس؟ بناء على كده حط الخطة التسعيرية بتاعته في بند التسعير في المعاينة. 90% بنلاقي غلط كبير جدا بيحصل. الشاب او المهندس اللي ببعته يسعر غير المهندس اللي ببعته يستلم الشغل. طب ما هو انت حضرتك دلوقتي المهندس انت بعته يعمل المعاينه في الاول، المعاينه دي قعد مع نفسه وعمل الخطه بتاعته وعارف هو هيستهلك قد ايه مبيدات، بناء عليه استبدل المبيدات دي باسعار، بناء عليه حطيته سعر للمعاينه للمكان الموقع يعني. يبقى المهندس كان حاطط خطه، وانت حضرتك ببساطه جبت مهندس تاني، فالمهندس الجديد مش عارف نفس الخطه اللي هيشتغل بيها المهندس الاول. حصل لبس، اللبس ده بيترجم مشكله كبيره عند العميل. كونك انت بتشتغل بمبيد غالي ده ما يشفعلكش. المهم العقل، المهم الخطه اللي بناء عليه بشتغل بيها بالمبيد الغالي، ما بهدروش، وفي نفس الوقت بعمل نتيجة شغل كويسة جدا. كويس؟ تمام. يبقى احط خطة احط خطة تنفيذية فنية عالية الاداء في الموقع بتاعي، اللي بيها في اسرع وقت ينجح اسلوب المكافحة. ليه؟ لان لو طولت الموضوع اطول من كده العميل هيزهق مني ويقول لك لا شكرا، ستوب، شوف شركة تانية. يبقى دايما علشان اكافح اي حشرة لازم تستخدم اكتر من وسيلة دفاعية. تمام؟ دايما بتحط الحشرة موضع هجوم، وانت بتدافع عن الموقع بتاعك. تمام؟ يبقى
علشان تدافع ضد اعداد كبيرة ويبان الدفاع بتاعك حلقة قوية من الترابط ويتم الموضوع في اسرع وقت، مش هينفع اشتغل على وسيلة واحدة بس، لا لازم اكتر من وسيلة دفاعية. يبقى المشكلة مش في اختيار نوع المبيد، او يا باشمهندس شوف لي مبيد كويس، او يا باشمهندس ايه احسن مبيد في السوق. تمام؟ المشكلة انك انت المكان بتاعك بتشوف خطة محكمة، بتشوف مصادر الإصابة فين علشان لازم تغطيها. لازم كل مصادر الإصابة عندك تتغطى، قصاد كل مصدر إصابة وسيلة دفاعية. يبقى أنا لو عندي أكتر من مصدر إصابة، لازم كل مصدر إصابة يبقى قدامه وسيلة دفاعية ضده. في الوقت ده هقول لك 100% النجاح لحضرتك في استخدام تطبيق أمثل لمكافحة الحشرات. يبقى دايما ما تفكرش على المبيد، دايما فكر استخدام خطة مدروسة بإحكام اللي بيها تتلافى أي مشكلة في المستقبل. يبقى أنت لازم تبقى سابق بخطوة، لازم تفكيرك سابق بخطوة. تمام؟ عقلك مهما كان مش زي عقل الحشرة. فكر الحشرة لو جات لي من اليمين أنا أعمل كذا، الحشرة لو جات لي من الشمال أعمل كذا. لو حصل أمر مفاجئ جه تيار هواء مخالف، يبقى هيلاقي فيه وسيلة دفاعية برضو موجودة. تمام؟ دي حاجة. الحاجة التانية، دايما لما كنت بقترح على الناس المصايد البيولوجية اللي هي نفسها المصايد الفيرومونية، اللي هي نفسها المصايد الميكانيكية. طبعا هي كل شركة ليها مدرسة وكل مدرسة ليها مسمى بيعلموا الناس بتوعهم المسمى بتاعهم. المهم، المصايد البيولوجية بتاعت الذباب بلاقي ناس كتير بتقول لي ان هي مش فعالة. لا يا باشمهندس، دي بتزود الذباب. يا باشمهندس ده المطعم لما حطيت المصايد دي الذباب زاد. هقول لهم في حاجة غلط عنك، في تطبيق غلط. حضرتك بعقلك البشري انت اللي بتسحب الذباب من المكان اللي انت بتأمنه لبره. اخرج لي بره بقى، لو انت راجل اخرج لي بره، ولو انت بره مش هدخلك جوه. بنفس المعنى. ازاي الكلام ده؟ انا بختار نقط بعيدة عن المطعم مش قريبة من المطعم. 90% من اللي بيحط المصايد بيحطها قريبة من المطعم. غلط. اولا الشكل العام غلط، ثانيا تطبيق المكافحة غلط. ليه؟ انت كده لما تحط المحطات او المصايد على ابواب المطعم انت كده بتسحب ذباب الشارع كله، تقوله تعالى دعوة عامة يخش المطعم. لا، انت بتشوف نقط بعيدة عن المطعم، بتقول له ذباب تعالى لي بقى هنا، بتجمعه، بتعمله كمين، بتقلل نسبة تواجده جوه المطعم. كل ذبابة بتخش جوه المحطة او المصيدة البيولوجية، كل ذبابة بتخش جوه المصيدة كل ما بتقلل الذباب اللي جوه المطعم. وصلتك؟ تمام. يبقى انت بتختار نقط نشطة بره المطعم، في نفس الوقت بتبقى بعيد عن الجست. طبعا انت عارف الروائح اللي تخرج من المصايد. تمام؟ ما ينفعش الجست يشمها، ما ينفعش اعلقها وتحت في ترابيزه جست او قريب منها ترابيزه جست. ما ينفعش يبقى الجست قاعد وعينه تجيب الذباب الميت جوه المصيده. يبقى انت بتختار اهم نقط، بتجمع الاربع محاور، ان مفيش جست يشوفها، ان مفيش جست يشمها، ان مفيش تبقى قريبه من الجست تحت توقع عليه. تمام؟ في نفس الوقت حركتها مش ثابته، يعني ما تخليش المصيده ثابته، لازم دايما تبقى متحركه مع هب الريح. يعني كل ما الريح يهب، كل ما الريحه المنبعثه من داخل المصيده تزيد، كل ما تجمع لك
ذباب اكتر. تمام. الوسيله دي اللي بيتحكم فيها نظافه المصيده نفسها، لازم تنظفها باستمرار، لازم متبقاش ناشفه باستمرار. ما ينفعش تبقى انت حاطط مصيده بيولوجيه وتيجي كل اسبوعين تغيرها. احنا في صيف، اسبوعين ايه يا راجل؟ حرام. تمام. اسبوع كويس جدا عليها. ده انت كمان لو مالي المستودع بتاعها، القاع. تمام. ما ينفعش كمان تبقى انت انا باجي كل اسبوع بس انت حاطط النص بس. ما انت كده في صيف مش هتلحق 3 ايام. تمام. وتنشف منك. يبقى انت تواليها عناية باستمرار ونظافة، هتجيب لك باستمرار ذباب، هتقلل لك باستمرار ذباب جوه في المطعم بتاعك. انا مش عاوز اطول الحلقة. انا عارف لو انا اتكلمت على الذباب هتكلم على اكتر من حلقة. ده انا النهارده بس بتكلم على الذباب المنزلية، ده لسه الانواع الاخرى. بس عشان الاكثر انتشارا ومشاكل كتير بتقابلنا في الذباب، قلت انا هتكلم معاكم النهارده عن الذباب المنزلية. كويس. دي وسيلة اللي هي المصادر البيولوجية. تاني حاجة في الرش، ما ينفعش حضرتك كمهندس تروح ترش الساعة 12 الظهر أو الساعة 1 الظهر في حشرة أساسا وقت انتشارها 6 صباحا. تتكلم في إيه؟ ده أنت لازم تبقى واقف من 6 الصبح بترش أول ضوء، تقول لها أنا أهو، لو تقدر تخش خش. ما ينفعش تخش وتجيبها انت من جوه. لازم تبقى انت مأمن المطعم بتاعك من الخارج مش من الداخل. يبقى انت دلوقتي عندك وسيلتين في الخارج. تمام. دخلنا جوه المطعم، أمن مصادر الإصابة جوه المطبخ. باب المطبخ عليه ستارة هوا ولا لأ؟ باب المطعم عليه ستارة هوا ولا لأ؟ دول المكانين لو أمنتهم هضمن إن مفيش ذباب يدخل جوه المطعم. ستارة على باب المطعم وستارة على باب المطبخ. مش راكبين، بلغ العميل يركبهم، لأنك أنت والعميل في حلقة واحدة. أسلوب المكافحة نجح، يبقى أنت والعميل نجحتوا مع بعض. 90% إجراءات البيست كنترول تبقى كويسة جدا، لكن العميل اللي بيوقعنا لأنه مش مهتم يصرف فلوس علشان وسائل الدفاع. أنت أساسا لو مركب وسائل الدفاع دي مش هتحتاجني. انت لو الستاره بتاعتك شغاله على الباب الاولاني الامامي والستاره على الباب الخلفي مش هتحتاجني. برضو في عملاء كتير بيبقوا مركبين الستاير وطافيينها. طب انت شاريها ليه اصلا؟ يقول لي اصل انا العامل وهو بيدخل المعد او بيدخل الخامه والهواء بيطاير المواد بتطير، اعمل ايه؟ فبطفيها على طول. حضرتك حط وقت معين. تمام. بلغ المهندس بيه من الساعة كذا للساعة كذا الستارة مقفولة، عشان في الوقت ده من الساعة كذا للساعة كذا المهندس بيأمن الباب لحد ما الستارة ترجع تاني تتفعل. أي إجراء كصاحب مكان بتاخده لازم المشرف على أعمال البيست كنترول عارفه، علشان يحط لك خطة بديلة لحد ما بترجع تفعل الستارة بتاعتك. كويس؟ الرش ميعاده 6 الصبح، ما ينفعش 11، ما ينفعش 12، ما ينفعش 1. ما ترشش احسن، ما ترشش احسن. بدر في ميعاد الصبح هيريحك طول النهار. المبيد انت بتشتغل بيه ده، انت بتشتغل بيه 6 الصبح، ممكن يقعد من 6 ل 10 او من 6 ل 11 شغال معاك. شغال معاك من 6 الصبح، ما كانش لسه في شمس، فمش هتبخر المبيد، فهو فعال. الذبابه تنزل علشان هي طبعا اجزاء الفم بتاعتها اللاعق بتلعق بتلحس، فبتنزل ميته، ما بتكملش رحلتها لجوه المطعم.
الذبابة اللي حظها العاسر ما وعهاش ولحست من المبيد، لكن كانت قريبة من نقطة نشطة من المصايد البيولوجية، دخلت جواها. يبقى يا إما ماتت من المبيد المرشوش، يا إما دخلت جوه المصايد البيولوجية. وفي الحالتين أنت المستفيد إن الذبابة ما دخلتش جوه المطعم عندك. تمام؟ جوه المطعم احنا عارفين ان في كروت اللاصقة اللي احنا كنا بنستخدمها دي للقوارض، هي في منها للذباب بتبقى اصغر، بنحطها في الاماكن اللي الجسم مش شايفها، وفي نفس الوقت فيها ضوء ممكن يشد لي الحشرة احط فيها. تمام؟ يبقى انا دلوقتي زودت الوسائل الدفاعية جوه المطعم. تمام؟ يبقى انا عندي الستاره الهوائيه جوه المطعم، وعندي البوردات اللاصقه بحطها في اماكن مخفيه، في نفس الوقت بتجيب حشرات عشان تقضي على الحشرات اللي موجوده. يبقى الستاره دايما 24 ساعه، كارت اللصق 24 ساعه كويس، بره في المصادر البيولوجيه 24 ساعه كويس، بدعمها بالرش بتاعي كويس. دي كلها وسائل اللي من شأنها بزود فاعلية مكافحة الحشرات في المطعم اللي موجود فيه. اتمنى من الله ان حلقة النهارده تعجبكم وتنال رضاكم. اسف لو طولت النهارده، بس كان لازم ما اكتفيش هات واستخدم المبيد الفلاني، لازم اعرف زمايلي الاجراء المتبع ايه، وايه اللي هو الغلط اللي بيقع فيه. احنا كلنا بنعلم بعض وكلنا بنرشد بعض. تمام؟ ارجوكم اللي بيشوف الحلقه الاولانيه بيخش يشوف الحلقه اول مره يشترك في القناه، يفعل زر الجرس، يشارك الرابط مع الغير، خليها دعوه عامه بيننا وبين بعض عشان ننشر العلم بيننا وبين بعض. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.